تعال هنا حبيبتي حبيبتي تعال هنا هنا ايش انت اسم سنة انت سنة عندي بشور تلات شهور انت سنة سنة شهور سنة بعشرين ايش كده عن ايش كده انا عشان انا جاب اللون ما افصح حاجه شوشه الجبله دي الشوشه دي دوم حاجات كامله سماح صد عيط ده من عيط وين عيط وين من عيط ده وين هو ده عيا ده ها بيبي بيبي انت بيبي ايه انت بيبي انا بيبي لا انا فما اتكلم عندي يعني انا اتكلم حاجه كده حلو